هذا سيدي شي واحد مشى طلع على واحد صاحبه في الخدمة، ويلقى داك صاحبه حط واحد الصورة ديال مرته فوق المكتب. داك صاحبه استغرب ويسولو، قال له او كتبغي زعما مراتك حتى لهاد الدرجة؟ قال ليه لا، راني حاطها غير كنبرد بها الغدايد في الخدمة، كنقول يا يكبر المشكل وما يوصلش ليها. سخط الوالدين. هادي يا سيدي واحد المراة صونات على راجلها في التليفون privé وضرباتها له بواحد الزغريته وقطعت عليه التليفون. ايوا الراجل ما جا للدار سولها، قال ليها المراة واش انت اللي صونيتي عليا بتليفون privé؟ قالت له بالعمى ويلي على انا كنعرف نزغرات. هادو سيدي واحد جوج ديال الخوت، واحد قرا وتعلم وشاد دكتوراه في الفلسفة، واحد ما قرا والو. واحد النهار جالسين كيتغداو بجوج في الطبلة، وهذاك اللي ما قاريش سول اللي قاري، قال له دابا انت يا دكتور شنو كداوي؟ قال له داك اللي قاري، قال له لا انا ماشي دكتور في الطب، انا راني دكتور في الفلسفة. قال له هذاك اللي ما قاريش كيفاش زعما؟ قال له دابا انا دكتور في الفلسفة، نقدر نقنعك بان كاينين جوج دجاجات في التبصيل واخا كاينه غير وحده. ايوا هذاك اللي ما قاريش هز ديك الوحدة اللي في التبصيل وقال له دابا كل انت داك الاخرى. هذا واحد السيد مبواق دابز مع واحد الشيباني. ايوا داك الشيباني خلا ضربو داك المبوق، لا غد ليه داك المبوق مشى لواحد المقبرة وعلق واحد اللافتة وفيها الصورة داك الشيباني وكتب تحت منها انتظروه قريبا. واحد الاستاذ سيدي سول التلاميذ ديالو قال لهم باش كتحلموا؟ نقاز واحد الدري قال له استاذ انا كنحلم نشد 10000 درهم في الشهر بحال الوالد. قال له داك الاستاذ على باك كيشد 10000 درهم في الشهر؟ قال ليه لا، حتى هو راه غير كي يحلم. وتحياتي لكم الناس زوينة خوتي العزاز، وديروا معكم شي j'aime شي commentaire زوين بحالكم الى عجبتكم الحلقة، بارطاجيوها لنا مع الخوت والاصدقاء، وفضلا ليس امرا. ودائما كنشكر الناس اللي كيسولوا علينا. وحده سيدي غادية مع صاحبها في الشارع، وهي تقول لذاك صاحبها، قالت له قول لي شي حاجة اللي زوينة. قال ليها انت يا البوله اللي مضويه عليا. قالت له لا، قول لي شي حاجة اللي تجمعني انا وياك. قال ليها السطافيط. هادو سيدي واحد ثلاثة ديال النسوره اتفقوا، قالوا ليهم اللي صيد فيكم احسن طريده غادي ياخذ جائزة. ايوا مشى النسر الاول شوية ويرجع فيه واحد شوية ديال الدم، هما يسولوه قالوا ليه اش وقع؟ قال لهم شتي داك الشجرة اللي بعيدة لهيه؟ قالوا ليه اه شفناها. قال لهم راهي لقيت تحت منها واحد الارنب وصيدتو وكليتو. هو يمشي الثاني شوية رجع عاوتاني فيه شوية الدم كثار من الاخر الاول، وما يسولوه قالوا لي اش وقع؟ قال لهم شتي داك الجبل اللي لهيه بعيد؟ قالوا ليه اه شفناه. قال لهم راني لقيت تحت منه واحد الغزالة وصيدتها. هو يمشي الثالث شوية ويرجع عامر بالدم كثر منهم كاملين، وما يسولوه قالوا ليه اش وقع؟ قال لهم شتي داك ال poteau ديال ال réseau اللي لهيه بعيد؟ قالوا ليه اه شفناه. هو قال لهم انا راني كاع ما شفتوش. هذا سيدي واحد الراجل ومراته غاديين في الطوموبيل ديالهم ومخاصمين، وصلوا لواحد البلاصة وما يلقاو واحد الكاميو عامر بالكلاب. ايوا الراجل بدا كيشوف داك الكاميو ويا الدور عنده داك مراته، قالت له واش كتعرفهم؟ قال ليها اه كنعرفهم من العائلة ديال مراتي.